يلا تعال. ليش كل هالقد تأخرت؟ رايحة أشوف وينها. خالتي أنا رح روح شوفها. إيه؟ طيب بسرعة. انتبه اسكتي. لك كأنه هي غير بنت؟ شو؟ مزبوط. في حدا جاي، يلا نتخبى. نجاح، نجاح، وين راحت هي؟ روح يلا. معقول رجعت وما شفتها أنا؟ لروح شوفها. استني.